من بعد ما ساليت الشغل ديالي في الدار، قلت لكم غنمشي للقهوه. لقيتوني دابا في هذه اللحظة ماشي لعند الموتشو، نشرب عنده شي قهوة وديك الساعات نمشي بحالي. بالمناسبة وصلت لهاد البلاصة، كما كتشوفوا هاد البلاصة هذه ديال الجزارين، انتم كتشوفوا انا فين ما كنوصل لهنايا خوتي كنتاسف، اقسم بالله الا كنتاسف، كنتاسف، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. وانتم كتشوفوا دابا بالنسبة للخميس الامزري كله مكرفس اخوتي، والله العظيم الا كله مكرفس. ملي دخلت للقرايه في 1987 لقيت امزري في هذا الشكل، دابا 2026 امزري مازال كيف كان. كما كنقول لكم انا دخلت المدرسة في 87 وجيت لهذا امزري ولقيت فيها شتبه، فهمتي؟ شتبه يا خوتي مزروعة هنايا كما كتشوفوا، الشتبه هي هذه، ها انا غنصورها لكم، هذه هي الشتبه، كنا كنقلعوها ونمشيو نشطبوا بها المدرسة. من بعد ديك الشتبه تركيت من امزري، ولكن امزري مازال هي هي، حاجة واحدة اللي ما بقاتش فيها هي ديك الشتبه، والو ما بغات لا تقدم ولا حتى شي حاجة. هاد امزري اقسم بالله العظيم اللي دعا فيها يمكن مات ولا ما عرفتش شنو الدعوة ديالو، حتى حاجة ما تبدلت، حتى حاجة ما تبدلت. وهاد الزبل اللي كاين هنايا في هاد الخميس، زعما اش غادي نقول لكم، الله يكون في العون للساكنه اللي هي مجاوره لهاد الزبل. ما عرفناش واش الساكنة راضية على هاد الزبل تشوفوا صباح مساء ولا مفروض عليها، والله اعلم. المهم نتوما خلوا لي الراي ديالكم في التعاليق وقولوا لي هاد الزبل اللي كاين هنايا في هاد الخميس الامزري كامل واش مفروض على الساكنة ولا هي راضية عليه. الدنيا هانيه، يتسمى واخا يكون كاين الزبل كاينش غرام المشكل، لان كنشوف حتى شي واحد يتسمى ما كيخرج ويحرق هذا الزبل مثلا ولا يدير شي بادره من راسو، ما كاين حتى شي واحد، حتى واحد ما قدر يخرج على الاقل بعدا. انتم كتشوفوا هذا الزبل هنايا طلقوا فيه النار، جمعوه وطلقوا فيه النار، فهمتي؟ حتى الا ما كانش يتسمى هذا، حتى الا ما كانوش يتسمى هاد الناس الجماعة مسؤولين على هذا الزبل اللي كاين في السوق، المواطنين يخرجوا ويحاولوا ما امكن ينظفوا يتسمى الحالة ديالهم شوية. وانتم كتشوفوا الاجواء كيفاش عامله، اجواء كلها ازبال. يلا انا غنمشي لعند الموتشو باش نشرب شي قهوة. بالمناسبة تلاقيت تسمى واحد السيد ولكن ما غنبينوش في الصورة، غنشوفوا فين ماشي. انا داخل القهوة وهو خارج.